السلام عليكم خاوتي. الموضوع نتاع كي قلت على المطعم والقهوة، قلنا نهار ب1,600,000، ثم النهار اللي تفرمي فيه ولا عندك عطله فيه راك راح تعوضه، غدوه راك تدخل double، نهار 3 ايام تدخل لازم ثلاثه. فهمت كيفاش؟ فرميت اليوم، غدوه لازم 3,200,000، فرميت 3 ايام كيف كيف، ثم ندينا نهار بقدا يسقام لك كيما الكران تاع الدار ولا الحانوت كيف كيف اخاوتي. المهم اليوم رانا راح نديرو المطعم، ما نقدروش نعرفوا المداخيل نتاعو قداه، parce que فيه قدام حاجة وفيه variété، بصح القهوة نعطيكم à peu près قداه تدخل في الشهر، قداه تعرف دير حسابك وكيفاش تعرف روحك تخرجك ولا ما تخرجكش. يا اخي خاوتي، عندك الكيلو تاع القهوة يخرج لك 60 قهوة بمعدل 60 قهوه، 60 gobelet. 60 gobelet هذاك ياكل واحد كيلو ونص، 2 كيلو سكر، حنا نديروها كيلو ونص، وياكل 60 jetable، jetableات هذو. يا اخي عندنا كيلو تاع القهوة دوكا نديرو حنا 120، ça y est عندك خرج لك 60 gobelet، 60 gobelet في الربعة، دوكا راهي قهوة في 4000، 4000 قهوة راهي يسمى راهي يتيح لك 240,000. 240,000 نقص منها 15,000 تاع السكر تاع كيلو ونص، وزيد نقص منها les jetables نديروهم حنا ب 15,000، وزيد نقص منها ال 120 نتاع 120 نتاع سما حق القهوه، قد تقام لك؟ تبقى لك، شوف، عندنا 240 نحي منها 120، تما تبقى 120، زيد نحي 30,000 تولي 90,000. 90,000 قهوة هذا في الكيلو. وبمعدل قهوة يقدر يخدموا الغاشي ذوك القهوه، كي تجي تخدم كيما نقولوا حنا كي تسقسي عليها، حب تشري قهوة ولا تفتح قهوه، يقول لك هذه قهوة تخدم 10 كيلو في النهار، هذه 3 كيلو في النهار، 5 كيلو، كل واحدة كيفاه. حنا نديروا بمعدل 5 كيلو في النهار، 5 كيلو مش كلش بلا salaire تاعها، سما 5 كيلو على 90,000 نديروها، 5 في 90 450، ça y est. وعندك 450 تاع قهوة بركه، وعندك الماء والجازوز وال jus وال gâteau والقحليب والتاي، هذو كل كون ديروهم يمدوا لك غير فايده 500,000 في النهار. هاي تمد اكثر الحليب، فطور، اي قهوه، la base الفطور تاع الصباح، سما ما بين كاطو وكذا. سما كي نقول لك انا 500,000، الملفاي، تخيل الملفايه تشريها ب 2000 تبيعها ب 3000 ولا ب 2500، شوف قدش عندك في البلاطو. عندك فيه 80,000، 40 حبه في 2000 80,000، زيد قلب اللوز، ال croissant، petit pain، سما نحن نديرها بمعدل 500,000. ça y est 450، احسب معايا، 450 تاع قهوة وزيدها 500، ديرها 400 و500 تاع قهوه، 900. 900 في الشهر قداه؟ 30 يوم هاي 2 ملايين، 27 مليون. 27 مليون. وش عندك دوكا les charges صاحبي؟ عندك les charges، عندك خدامه، اذا عدت مداير زوز انت الخدام ال caissier الثالث، راك دير minimum 3 ملايين لواحد، les moyens، نضرب les moyens 3 ملايين للواحد، حنا نديرو على الاقل زوز، نديرو ما حسبنا بزوز. الكرا دوكا نقول لكم خلوه وحده. وعندك électricité، électricité عندك 2 ملايين نديروها حنا للشهر، فاتورة تجيك فيها 5 ملايين، 4 ملايين، سما 2 ملايين للشهر. ça y est كي تحسب انت les charges نتاعك بالكرا، اذا الكرا انا هنا الكرا نديروها حنايا 10 ملايين، 6 ملايين و10 ملايين و2 ملايين 18 مليون. 18 مليون نقص منها 27 مليون، قداش تحتاج؟ 9 ملايين، بمعدل 9 ملايين للشهر. est-ce que نتايا دوكا قادر ت résister الخدمة هذه كل لاجل 9 ملايين ولا لا؟ بمعدل قادر اقل، قادر اكثر. فهمتوا خاوتي؟ انا je préfère انك تريح تروح، هذا كل حاسبين les charges تاع الشهر كيما نقولوا برك. سما كون démarrer ت investir تفتح قهوه، كيما قلت لكم البارح، التجهيزات الخاصة نتاع المقهى ولا تاع restaurant ال minimum 200 مليون. هذا رانا نهضروا تاع اليوميات. التجهيزات هذه كانك مش قادر عليها، ثم قادر تكري قهوه، ولا قلت لكم 10 ملايين، انا قادر تكري قهوه، capable تلقى قهوة ب 10 ملايين بها ب matérielها. ممكن انا مش على بالي exact قد راهم يكرو، بصح capable بها ب matérielها تكري 10 ملايين، قادر تسيي 3 شهور، 4 شهور وشوف مخروجك. اذا ساعدتك افتح قهوة ب matérielك بكلش، ما ساعدتكش projet كان في قلبك سييته وخرج منه. ça y est خويا، هذه هي كما نقولوا حنايا مداخيل تاع القهوه. وانا قلت لكم قهوة لازمتها الواقف، راهو parce que تخدم الصباح من 4 نتاع الصباح ل10 نتاع الليل، impossible يعود واحد فريد فيها، و la caisse فيها اللعب تاع القهوه، ثم كون ما تعودش نتايا ولا خوك ولا بيك في la caisse الا من رحم ربك. وربي يقدركم ان شاء الله ويوفقكم ان شاء الله. انا je préfère انك تكري قهوة ب matérielها، جرب فيها من بعد اخذ، وربي يوفقكم ان شاء الله.